بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين. أهلا وسهلا بكم. عيد الفطر على الأبواب ويلزمنا نحضروا حلويات العيد، وعندنا برشا حلويات نجم نحضروها. من بين الحلويات المعروفة عندنا برشا في تونس غريبة الدرع. وصفة سهلة برشا، تبعوني وبحاول الله تعجبكم برشا برشا. عندي 3 كيسين كبار درع مرحي، درع دياري، معناها خديت كعب ورحيته، ضفت لهم كاس ونص فرينة. ماذا بينا ديما الفرينة نصف كمية الدرع، الكيلو عليه رطل مثلا، كيلو درع عليه رطل فرينة. ضفت لهم 250 جرام سكر محور. نخلطوا الخليط متاعنا بالباهي بالباهي كما تشوفوا. حركوه تويكا. ضفت لهم زيت الزيتونه 200 ملي، قرابة 200 ملي زيت زيتونه. في الاول راهي تظهر لكم كل شايحه شوي، وماذا بينا الزيت نضيفوه بشوي بشوي باش ما تجيناش سايله وباش تطوعنا في التشكيل في نفس الوقت. نضيف كمية بقية معناها كمية الزيت ونحرك، نحركها بالكدي بالكدي. كل ما عجناها اكثر كل ما خرجت الزيت متاعها اكثر. شوفوا معناها كانت شايحه، شوفوا كيف عجنتها، كيفاش بدات تتلمد شوي بشوي بشوي العجينة وتخرج الزيت متاعها بالطريقة هذه. شوفوا نعجنوها بالباهي بالباهي. ونخلوها ترتاح لمدة ساعتين فأكثر، ما قلش من ساعتين. كل ما زادت المدة كل ما طوعتنا أكثر في التشكيل. بما انها مخلطه كان بالزيت ساعات تتحلن وقت اللي نشكلوها تتفترش، واني نحب نشكلها صويبعات صويبعات، معناها مش بالقالب. بالقالب ساعات تكون اسهل. نحط كما تشوفوا كمية من عجينه الدرع ونحاول نشكلها بقطعه الخشب هذه، ندز القدام والتالي اللي تتمدد وتجواد تولي جيدة بالطريقة هذه. ماذا بينا نسيس رواحنا بشوي بشوي، ما نحطوش كمية كبيرة معناها، خاطر هي مبسسة كان بالزيت في ساعة تتفترش. تويك باش نزينها بشوي لوز مهروش. بالطريقة هذه نحاولوا باش نلصقوا معناها قطعات اللوز في العجينة. سايس رواحنا بشوي بشوي المهم. وتويك نزيدوها شوي جلجلان. الجلجلان يظهر لي أسهل، معناها يتلصق أسهل من اللوز. ندزو هكا القدام والتالي. وتويكا بعد ما حضرنا صويبعات الدرع نقصوهم. شوفوا بالطريقة هذه قرابة 5 سنتي كما تشوفوا. صويبعات تظهر متساوية، ما قستش بصراحة لكن بالعين يلزمها تبان متساوية. حضر البلاتو متاعنا، حضرناها مكعبات الدرع كما تشوفوا ما شاء الله منظر يشهي. وفي ال four في درجة حرارة 160 درجة نحطوه لمدة 4 دراج. ويلزمنا نراقبو زاد على خاطر ساعات ال four يكون اقوى، ساعات تكون درجة الحرارة 160 درجة لكن في four يختلف على four اخر، فهمتوا؟ نراقبوها باش ما تتحرقناش. تويك حضروا كعبات غريبة الدرع، منظرهم يشهي، ريحتهم تفحفح ما شاء الله. جربوها الوصفة هذه راهي تعجبكم برشا برشا. شوف المنظر والبنة معناها نجموا نحطوهم في العيد، نجموا نفرحوا بها صغيراتنا. وجربوها وصحة وبشفى ليكم. وماذا بينا شوية تشجيع. شكرا.